بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على محمد وآل محمد. هي زينب للثائرين منار، تمشي ويمشي خلفها الأحرار. هي زينب للثائرين منار، تمشي ويمشي خلفها الأحرار. خطواتها أنوارها، والنار قد أحرقت من كان قد عاداها. المجتبى بقدومها مستمشر، وحسين يسجد للإله ويشكر، وبزينب خير البرية فاخر. تهتدي بهداها، اللهم صل وسلم على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل وسلم وزد وبارك على السراج المنير والبشير النذير الطهر الطاهر والدر الفاخر أبي القاسم محمد صلى الله عليه وآله وسلم. لما أراد الله سبحانه وتعالى أن يخلق ابنة بضعة نبيه محمد صلى الله عليه وآله وسلم، البضعة الميمونة المباركة، حملت بها مولاتنا فاطمة الزهراء سلام الله عليها البضعة المباركة التي سماها النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، سماها بزينب عليها السلام، وكأني بها لما حملت بها لم تجد ألما ولا وجعا، بل تحس بخفة واتساعا، ولا عجب في أن ذلك يكون كرامة لحفيدة رسول الله محمد صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم صل على محمد وآل محمد. وكان الرسول صلى الله عليه وآله وسلم كلما دخل على فاطمة يبشرها ويهنيها بما تحمل، حتى جاء فجر هذه الليلة المباركة وقد أعلمها بقرب ولادتها، وأمر بعض النسوة أن يحضرن عند فاطمة ساعة ولادتها بزينب ابنة رسول الله صلى
الله عليه وآله وسلم. وقد وقفنا نساء بني هاشم ينتظرن مولاتي زينب عليها السلام إلى أن حضرت ولادتها بزينب، وفي ساعة الولادة عمت الأنوار أرجاء الدار وفاحت الرواح الطيبة، بينما هي كذلك لا تحس بألم ولا وجع إذ وضعت بالحوراء زينب. والسلام عليك يا أفلح من يصلي على الرسول وعلى علي والبتول. يا سامعين وجدها وجدها زينب ربنا من نوره، وجدها وجعل للخير من واغه، وجدها ابوها المرتضى حيدار، وجدها رسول الله فخار كل البرية. أفلح من يصلي علمها علمها زينب عالمة ومحد، علمها ورثت بالفخر والعزة علمها سجاياها وطبايعها، علمها سجاياها وطبايعها، علمها وصبرها من رسول الله وصيا. أصلي وسلم والسلام عليكم ورحمة الله.